يلا يا ابطال. يا لهوي ايه يا ابطال الخراكيل اللي انتوا بتعملوه ده؟ الاندومي. يا لهوي يا ابطال، احنا قلنا الاندومي ما يتاكلش يا جماعه عشان غلط. احنا خارجين، احنا نعمل اللي احنا عايزينه. يا لهوي يا بطل يا خارج، احنا قلنا الاطفال كلها هتقلدنا يا بطل يا خارج، المفروض ما ناكلش الاندومي تاني. تصدق كلامك صح. كلامي صح ايه بس؟ ما هو اللي جنبك عمال ياكل اهو. ايوه كده يا ابطال يا خراكين، يلا بقى عشان نروح ننقذ الناس الغلابه ونديهم حاجات حلوه. يلا يلا بينا يا ابطال يا خراكين.